السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وعافية وسلام. يا جماعة عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وحشتونا جدا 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 في فيديو جديد في قناة عبودي احمد فلوج. قبل اي حاجة ما تنساش تحط اللايك والشير والسبسكرايب في ده عشان نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من انت فين دلوقتي؟ في التحرير؟ طبعا دلوقتي احنا في التحرير في التحرير كلها اهي. وطبعا ده المتحف اهو، وده زنايل ريدز كارتلون، والتحرير اهو كلها. ده الفل الصراحه حلو قوي حلو قوي قوي قوي. وده المتحف، وده المتحف اهو، بس القديم. عشان بس يا جماعه في ملحوظه، انا اول مره اروح القاهره، فيلا بينا نعمل مع بعض استكشاف كده، اكسبلورينج ويز اس في القاهره كلها عامله ازاي، ونقدر نصوره. هنعمله لكم ان شاء الله. تابعوا معانا بس كده. وطبعا دي الدراجات بتاعه التأجير، بس عشان تأجر لازم تعمل حاجه هنا في وسط كده فوق اهو، داونلود ذا اب. تمام. طبعا انت لو انت تليفونك اندرويد يبقى بلاي ستور، او تليفونك ايفون يبقى اب ستور. بعد كده لما تحمله هتسجل برقم تليفونك. بعد كده هتقول انا بايمنت ميثود. طبعا هتضاف طريقه دفع والفيزا والحاجات دي كلها. طبعا تالت حاجه ادي بالانس، شحن رصيد للعجله دي. طبعا رابع حاجه ستارت رايد، وخامس حاجه اند رايد. شايفين مثلا العجله اهو. ويز اند رايد يا عبد الرحمن؟ اند رايد يعني انهي الرحله، اركن العجله في اي محطه واقفل بايدك وانهي الرحله على الابلكيشن. بس في حاجه دي بقى بتفكرني بحاجه انتوا ممكن تعرفوها، اسمها رابت بايك. هسيبها لكم في الفيديو الصوره بتاعتها، او الصوره بتاعت البرنامج نفسه هسيبها لكم في الفيديو. ده برضو شبه العجل بالظبط، بس ده ايه، مش عباره عن بايك، عباره عن بايك اللي هو البايسكل. تمام. اللي انت تحط رجلك بيه وتمشي زي السكوتر. ده هو اصلا ايه، هو اصلا سكوتر بالظبط. نفس كل ده مجمع التحرير ده. صح. ده مجمع التحرير، ايه، اوتوجراف كولكشن اوتيلز. ما هي برضو كلها بتكون عباره عن فنادق كده يعني. طبعا التحرير حلوه جدا، بس يا جماعه الجو صعب شويه، فمعلش يعني عادي. احنا كل ده يعني لاجلكم يعني. طبعا التحرير اهو، يلا بينا نمشي مع بعض. ده المتحف اللي هناك ده. المتحف اهو اللي هناك اهو. المتحف حلو قوي يا جماعه، متحف جميل جدا جدا جدا. يلا بينا، تعالى. انت حلو الصراحه. القاهره بتبقى من ايه، هي اصلا من طبعا احنا اهو في التحرير، ودلوقتي ان شاء الله هندخل عشان نوريكم المتحف من جوه ان شاء الله، وهنشوف الدنيا تبقى عامله ازاي. تابعوا بس معانا الفيديو بس، ودوسوا لايك وشير وسبسكرايب الفيديو ده. طبعا القاهره يعني من اجمل الاماكن انك تروح تزورها الصراحه يعني. القاهره حلوه جدا جدا جدا، حلوه جدا جدا الصراحه. والله منظر تحفه جدا، منظر حلو جدا يا جماعه. على العموم احنا داخلين اهو، يلا بينا هنشوفكم. طبعا يا جماعه احنا اهو هندخل ان شاء الله، وهنعمل لكم كل حاجه، انتظرونا بس. المتحف المصري. طبعا كل الاتوبيسات السياحيه بتيجي عشان تروح تزور المتحف المصري يا جماعه الخير. لا والله بلدنا جميله يا جماعه، بلدنا حلوه قوي، بس والله اللي يقدر، والله بلدنا حلوه قوي يا جماعه. مصر دي ام الدنيا، مصر يا جماعه ام الدنيا جدا. منظر زنايل ليها اكتر من اسم يعني، او ليها اكتر من نقطه. اوكي يا جماعه، ده المنظر ازاي. ده طبعا ده الفنادق كليوباترا اوتيل، ده كليوباترا اوتيل، وده
شبه اللي موجود في سوما بيل في الغردقة، هو نفس الاسم يعني. شكله حلو الصراحة. تعالى. طبعا المتحف المصري والأجانب من كل جميع أنحاء العالم، الروسيين والصينيين وكله الصراحة. ده غير المتحف الكبير. المتحف الكبير ده يا جماعة هيتفتح إن شاء الله يوم 1 نوفمبر إن شاء الله بعون الله، المتحف الكبير عند الهرم اللي في الجيزة إن شاء الله. ده هتحضره انت ان شاء الله؟ بإذن الله إذا كان لنا عمر إن شاء الله بعون الله. المنظر خلاب. منظر تحفة يا جماعة.